والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بيكم النهارده في درس جديد على قناه يوسف فوتوشوب توتوريالز. في درس النهارده ان شاء الله هنشوف ازاي نرسم فيكتور ارت. فيكتور النهارده لشخصيه من اليوتيوبرز اللي انا بحبهم جدا، شخصيه جانك او جانك يعني من قناه سينيكوم. بحب فيديوهاتهم جدا فحبيت ان انا اعمل له الفيكتوريه دي. كل اللي عليك تعمله هو تابع معايا الدرس. تمام، اول حاجه هعملها كالعاده لاي فيكتور هو تجيب البين تول وتختار اللون اللي انت عايز تعمل بيه، وهبدا الاول بالشعر.
انا مش هحدد السنان او الشفايف، انا هحدد الظلال اللي جوه البق، اللي هي يمين السنة وشمال السنان من هنا ومن هنا. وحتة اللسان اللي باينة دي انا هعتبرها برضو ظل، يعني هتاخد تفاصيل كتير. مش هرسم الشفايف بالظبط، هنرسم الشفايف بعد كده بالظلال. تمام. دلوقتي بعد ما عملنا اللاينز او التحديد الاسود ده كله، هحط كله في جروب عشان بس ما يبقاش عندي ليرات كتير. دلوقتي بقى الفلتر اللي كل الناس بتسأل عنه وبتسألني هو ايه الفلتر اللي انا بضيفه ده فلتر اسمه بوسترايز، هتلاقيه من قائمة الادجستمنت تحت على اليمين. تحدد القيمة اللي انت عايزها، هي دي اللي بتقسم لي الالوان، اللي بتخليني اعرف اشوف الظلال فين والنور فين. فانا حددت قيمة على 7 او على حسب الصورة اللي انت بتشتغل عليها. بعد ما باخد لون الوش من الصورة الأصلية، بضيف فلتر تاني من قائمة الادجستمنت، هو جريدينت ماب. بس قبل ما اضيف الجريدينت ماب ده، تتأكد ان الالوان الاساسية اللي عندك على الشمال اسود وابيض، الاسود فوق والابيض تحت. ليه بخلي الصورة ابيض واسود؟ عشان ما بقاش يعني ما يبقاش خيلني الالوان كده تبقى باينة قصادي اسود ورمادي، رمادي فاتح. لكن الفلتر بتاع البوسترايز من غير الفلتر بتاع الابيض واسود بيبقى مخلي الصورة الوانها غريبة، ما بعرفش اشوف الالوان بالظبط. دلوقتي كل اللي عليك تعمله هو ان انت تمشي مع كل ظل، وتمشي مع الاماكن المنورة في الصورة تخليها افتح، والاماكن طبعا الظل تخليها اغمق.
للعين هنا دلوقتي انا هعمل الدايره الاساسيه اللي هتبقى بلون العين، هخليها زرقاء مثلا، والعين لينس العين او العدسه بتاعت العين هتبقى فوق الابيض بتاع العين، وهدوس بينهم الت عشان تبقى جواها. خليت لون العين ازرق، هاخد كوبي من الدايره ديت اخليها لونها اسود او ازرق غامق عشان تبقى لون النقطه السوداء اللي بتبقى جوه العين. وخدت منها كوبي تاني وهخليه لونه افتح شويه، وعملت له دلوقتي اللي انا عملته دلوقتي ان انا عملت ماسك، دوست رسمه الماسك تحت على اليمين، وجبت فرشه سودا ناعمه ومسحت فيها من فوق. دي بتدي تأثير حلو كده، ان العين فاتحه من تحت وغامقه من فوق، بتدي شكل حلو في العين في الفيكتور. ودلوقتي هاخد كوبي تاني من الدايره السودا وهخليها بيضة عشان تعمل انعكاس العين. كان معاكم يوسف محمد من قناة يوسفتوت توتوريالز. لو انت لسه مشتركتش في القناة اشترك، وبعد ما تشترك تتأكد ان انت تدوس على زرار الجرس عشان تشوف الفيديوهات الجديدة كل ما تنزل. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم.